ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ معاكم هبه من قناه بيتي كل حياتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فيديو النهارده، كتير منكم يا هبه انتوا ليه لما بتروحوا المسجد النبوي بتصوروا في الساحه؟ ليه ما دخلتوش المسجد من جوه؟ ده جميل صراحه. النهارده اول يوم ادخله من جوه، يعني يعتبر من ساعه ما رحت المدينه ما دخلتش المسجد النبوي غير هو اليوم ده، لان كل ما اروح زحمه جدا جدا فما بقدرش اخش جوه. المره دي دخلت لاني رحت قبل الصلاه بساعتين، قبل صلاه الظهر بساعتين، وفضلت قاعده في المسجد لحد بعد العصر، وبعدين مشيت. يعني قعدت الفردين قضيتهم في المسجد مع قرايه القران وكده، وقلت اصور لكم لقطه بسيطه وانا موجوده في المسجد عشان اقول لكم ان انا دخلته من جوه. جميل، اللهم بارك. يا رب يزيد المكان دوت تعظيم وتشريف يا رب، ويديمها نعمة على المسلمين، ويفضلوا دايما يدخلوا في المسجد ويصلوا ويجوا يزوروا البلد دي. المهم بعد كده رحنا المطعم واتغدينا، وكان بعد العصر، وشربت بقى الكرك من عند الهنود. وأسير حبيبتي الله يكرمها، متابعة القناة أنا اتعرفت عليها طبعا هنا في المدينة. كلمتني قالت لي هبه انا عايزاكم تروحوا تصلوا في مسجد قباء، لان المسجد ده الصلاه فيه بعمره، لان المسجد ده اول مسجد بنى في الاسلام، والرسول عليه افضل الصلاه والسلام كان بيصلي فيه. فقالت لي لازم تروحي تصلي فيه، مش هينفع تمشي من المدينه غير لما تروحي. فقلت لها والله فكره حلوه. طبعا انا فرحت انبسطت ان اصلي فيه بقى، وهتتحسب لي كانها عمره. فقلت لماما والخالتي، قالوا لي يا ريت نروح اي حاجه فيها صلاه وعباده وكده، ودونا يعني فيها، مش هنقول لا. فروحنا بقى. بصوا المسجد كنا رايحين بالليل، كان صلاه العشاء. فبصوا المكان ما شاء الله جميل، والساحه عجبتني قوي، والمسجد نفسه حلو يعني اللهم بارك، ومن جوه حلو قوي. فقلت اشارككم معايا كده لقطه بسيطه، رغم ان احنا طلعنا قباء بعد يعني دي كانت اول مره ادخله واصلي فيه. بعد كده روحنا لقينا المشرف بيقول ان هو هيودينا بكره نصلي فيه، فانبسطنا ان احنا هنروح فيه يعني مرتين وكده، وهنروح تاني اماكن تانية كتير هوريها لكم ان شاء الله بكره مع المشرف، لان قلت لكم ان الرحله دي سياحيه مع عمره، يعني حاجزينها كده مع المشرف. ففي اماكن سياحيه الشركه نفسها هتطلعنا ليها، فان شاء الله هوريكم بقى الفيديو الجاي الشركه هتطلعنا فين.
هناخد جولة في المدينة ان شاء الله. وتاني مرة هقولها، شركة البي شركة محترمة جدا بجد، ومش اخر مرة اطلع معاهم. يعني كفاية ان هم بيورونا في البلد، بيفرجوها لنا الاماكن اللي عمرنا ما شفناها. يعني هم مش مختصرين الموضوع ان هو عمرة بس، لا ده عمرة وسياحة كمان. وحسن المعاملة بتاعتهم جميلة، ويصبر عليكي وينتظر. واحلى حاجة ان هم عاملين باصات بقى، تركبي الباصات وياخدك يلففك البلد كلها، لان زي ما قلت لكم احنا حاجزينها سياحة وعمرة مع بعض. فان شاء الله بكرة هتستمتعوا بالفيديو بتاع بكرة زي ما انا استمتعت بيه في البلد كلها. ودانا اماكن كتير عمري في حياتي ما شفتها. بصوا الدعاء ده مكتوب كده: فضل الصلاة في المسجد قباء. وقفوا الشاشة وقروا ان هو اللي بيصلي فيه بتتحسب له كأنها عمرة. دخلناه كده ما شاء الله، المكان جميل قوي، عجبني قوي الخشب اللي معمول، اللي انا قاعده وساندة ظهري عليه ما شاء الله، عامل شبه ما يكون مزغرف كده وحلو قوي. والمكان فيه كده هدوء وراحه نفسيه مش طبيعيه. قعدنا فيه شويه وصلينا فيه صلاه العشاء. واحلى حاجه ان هو مش مفهوش ازدحام وكده، لا رايق وحلو. بعد ما صلينا مشينا في الممشى اللي هو عند قباء، قدام قباء. الممشى دوت بيوديك لحد الحرم، والممشى ده كان بيمشي فيه الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ويقال يعني ان انت لو مشيتي فيه تقريبا ماما تتحسب عمره برضو. لغايه المسجد النبوي، لان انت لو تمشي فيه لحد المسجد النبوي بس مسافه طويله بتاع حوالي احنا مشينا نص وتعبنا، والباقي ركبنا مواصل عربي، والباقي ركبنا اللي هو الطفطف ده ولا عربيه عشان نرجع، ما قدرناش نكمله كله. المسافه تقريبا حوالي ساعه وربع او حاجه زي كده. عجبني قوي التدفئه اللي هم عاملينها دي، نار حقيقيه. يعني انا من بعيد كنت حاسه ان هي زي ديكور، لكن لما قربت لقيتها نار حقيقيه بتعمل تدفئه للمكان، فعجبتني قوي ما شاء الله. وعاملين بصوا اماكن كده قاعده عربي تقعدوا فيها وتتقهوكوا وتشربوا وتاكلوا تمر وحلو وحاجات كده. المكان تحفه. انا وانا ماشيه هنا حسيت نفسي ماشيه في مصر مش السعوديه خالص بجد. يعني كنت حاسه ان انا ماشيه في اكتوبر، ماشيه كده في المنشيه، بيبقى فيها ناس كده برضو، في جناين، ناس قاعده بتاكل وبتشرب، والمكان بصراحه جميل والله. حسيت ان انا في بلدي فعلا، مصر ام الدنيا، والسعوديه ام الدنيا برضو، يعني بلدي التاني. بس فبصوا يا جماعه، استمتعوا معايا، استمتعوا. وعاملين مكان كده للحنه لو حد عايز يعمل حنه، ومكان كده للمعة، مكتوب لمعة فوق، انا مش عارفة لمعة يعني ايه، تقريبا بتعمل حاجات بتلمع كده على الجسم يعني او على الايد. وده باص او طفطف كده بينقلك، وعايزة تمشي في الممشى كده تستمتعي كده وتتفرجي من فوق على المكان من غير ما تمشي. ب15 ريال الفرد. لقيت هنا ايس كريم، واحنا بنحب الايس كريم قوي خصوصا في الشتاء، فقلت اروح اجيب واعمل اي شيء بسيط مع اسير. بصراحة مش عارفة اعمل معاها ايه، يعني عايزة اعمل لها اي حاجة تفرحها زي ما فرحتني، بس والله مهما عملت مش هقدر ارد لها الجمايل اللي هي عملتها معايا ووقفتها معايا. ربنا يكرمها هي وكل الناس، واخواتها محترمين قوي طبعا. هي هم ما بيحبوش يتصوروا، بس انا بسم الله ما شاء الله ربنا يبارك فيهم. بس انا والله حابه انقل لكم ان قد ايه الناس كرمه وعايزين يقفوا معايا باي شيء. ويا هبه لو محتاجه اي حاجه قولي لنا. فربنا يخليهم ويجازيهم يا رب. اسير هي واخواتها البنات، ربنا يبارك فيهم يا رب، ويفرحهم ويرزقهم من حيث لا يحتسبوا يا رب باذن الله. جبت بقى الايس كريم. هنا بتقولي ده واجب علينا، مين قالك روحي هاتي؟ ينفع كده؟ المفروض انا اللي اجيب لك وانا اللي اعزمك. الله يكرمها يا رب. فوالله حاجه بسيطه قوي. وعايزه اقول لكم طعم الايس كريم جميل قوي، عجبنا، بس البوله كبيره جدا يعني ما حدش فينا كان قادر ياكلها كلها. في اماكن بقى كتير زي ما انتم شايفين للبخور وللعطور. الممشى كله طول ما انت ماشيه في محلات كده بيبيعوا فيها بقى عطور، بخور، مسواك، مكسرات، ذرة. الذرة المشوية عندنا في مصر، لكن هنا بيقولوا عليها مش عارفة اسمها ايه، مش عارفة. هتسمعوا أسير في الفيديو بتقولي اسمها ايه. اماكن كتير بقى في للزعفران، حاجات كتير. طول ما انت ماشيه تلاقي محلات بتبيع حاجات مختلفه يعني. وفي ملابس، وفي سجاجيد بتاعه صلاه، وفي محلات لألعاب الأطفال. والله المكان عجبنا جدا.
بس هنا بصراحة المحل ده حاجاته كانت غالية. البرفانات اللي هي الصغيرة الواحدة كانت ب50 ريال تقريبا، والكبيرة ب125 ريال حاجة كده، والبخور ده مش عارفة قال لنا ب90 ريال. فبصراحة احنا سألنا وكده بس ما اشتريناش حاجة. بصراحة الأسعار هنا كانت غالية قوي. او معرفش، ممكن تكون دي أسعارها العادية يعني. بصوا المنظر جميل، النور اللي متعلق ده فرع النور. صراحة أنا كنت متوقعة إن السعودية مش كده يعني. وأنا في مصر كنت عمالة أقول إيه، يعني كانوا بيقولوا لنا كده زمان إن الستات هناك ما بتخرجش ما بتطلعش، لو خرجت لازم يكون معاها محرم، ما ينفعش تركب تاكسي لوحدها أو عربية لوحدها مع السواق بس. لكن ما شاء الله انا جيت لقيت اللهم بارك يعني كأنها زي مصر عادي يعني، مش شايفاها مقفلة زي ما كانوا بيفهمونا. لا والله زي مصر بالظبط ما شاء الله. اهو الستات ماشيين وعادي، الدنيا ماشية والحياة جميلة. زي ما عندنا في مصر او في الصعيد برضو الناس بتبقى متوقعة ان الصعيد حاجة تانية زي التلفزيون، اللي هو ايه الستات لبسهم معين، ما بيخرجوش. الرجالة بتاعت الصعايدة دماغهم مقفلة، حابسين أزواجهم دايما أو زوجاتهم دايما وحابسين ولادهم. لا بالعكس، برضو الصعيد منفتحة ومش مقفلة ولا أي حاجة زي ما بنشوف في التلفزيون. فأنا لما جيت هنا في السعودية توقعت إن زي ما بيتقال يعني عنها إن في ستات تمشي في الشارع، ولا ما شاء الله لقيت ستات بتسوق عربيات يعني لا مش مقفلة ولا حاجة. والله أنا ماشية حاسة إن مصر بالظبط. يا رب يحفظ السعودية ويحفظ مصر ويحفظ جميع الدول العربية يا رب بإذن الله، ويجعل كده دايما أمن وأمان لينا يا رب. بصوا المكان يا جماعة، أنا ماشية عمالة أتفرج شمال ويمين وأبص هنا، وفي ناس تقول لي مصريين أهلا بيكم ويسلموا علينا، إنما الناس ما نعرفهمش ولا يعرفونا. هما بس عرفوا ان احنا مصريين من طريقة كلامنا، انتوا مصريين اهلا بيكم نورتوا البلد. والله الغريب والقريب واللي يعرفني واللي ما يعرفنيش بيرحب بينا يعني. الله يكرمكم يا رب. بس اتفرجوا بقى واستمتعوا معانا طول ما احنا ماشيين كده. عارفين بتهيألي لما المكان ده لو مشينا فيه بالنهار الاجواء هتكون اجمل كمان، والله مش عارفة، او عشان هيبقى فيه اضاءة او كده. وكان في مول دخلنا فيه واشترينا حاجات، بس ايه المشتريات هخليها لكم في فيديو لوحده ان شاء الله. وهنا كده حبينا نتصور في المكان ده عند الملك، فقلنا هنا نتصور. بس ما شاء الله كانت صورة حلوة قوي، كانت أسير اللي بتصورنا الله يكرمها يا رب. هنا كنا مشينا نص المسافة وما قدرناش نكمل، فركبنا بقى العربية النادي او الطفطف. كان النفر الواحد ب15 ريال. بصوا استمتعت برضو وانا ماشية كده، بقيت عمالة اتفرج بقى على الاجواء. بصراحة جميلة وعجبني قوي الاماكن اللي عاملينها زي القعدة العربي كده. بصوا بيقعدوا فيها البنات كده او السيدات، او لو في اسرة كاملة بيقعدوا. استمتاع والله، المكان حلو قوي. بس انا بقى ايه ما طولتش بصراحة، لاني كان في متابعين جم الفندق، وفي الفندق كلموني في ناس جايالك تعالي وكده، وجايبين لك اوردر وحاجات تعالي استلميها. فما قدرتش ان انا اتاخر صراحه مع اسير، فاستمتعنا شويه مع بعض. وبعد كده روحت هوريلكم بقى في الاخر جالي ايه هدايا في الفندق. ربنا يجازيكم خير يا رب ويطعمكم من الجنه ان شاء الله. اسير بقى هنا جابت لنا كستناء، قالت لنا اعزمكم عليه، او عندنا في مصر بنقول عليه ابو فروه. بحبه قوي بس ما بعرفش اسويه، فبصراحه كان طعمه جميل وطري وحلو قوي. استمتعت بيه وعجبني جدا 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 بصراحة، ربنا يكرمها. وكمان عزمتني على دورة بس مش عارفة اسمها ايه، تعالى اقول لكم. شوفوا دورة بس مش زي بتاعت مصر، دي كبيرة شوية. هي اسمها ايه هنا؟ حبش. حبش مشوية بقى ولا ايه؟ على الفحم ولا في فرن؟ تقريبا او بالسمن تقريبا. نجرب موضوع المقلي ده. ايه ده؟ هي عليها اضافات؟ ما عليها ايه؟ حطت ايه من فوق؟ زبده وبهارات. حلو. ما انا بقول فيها طعم كأن فيها حاجه عليها. واحلى حاجه ان هي مقلوظه كلها لحمه من جوه. جميله قوي. اتفضلوا معانا.
بعد ما قضيت اليوم الجميل مع أسير ما شاء الله. بصوا لقيتها جايبالي الهدية دي بعد ما وصلتني للفندق، لقيتها جايبالي الهدية دي وجايبة لماما والخالتي، بس بتوع ماما وخالتي مختلفين عن بتاعتي. هفتحها وهوريها لكم دلوقتي. اول ما دخلت بقى الفندق في الريسبشن قال لي في هدايا جايالك. البيك لتاني مرة حد يجيب لي البيك ويبعتولي لحد الفندق عشان عارفين ان انا بحب الكنتاكي وكده، فلقيتهم بعتلي البيك عشان ناكل منه. دي تاني مرة يجيلي على فكرة. وكمان جالي ده من افنان، بصوا من هيفاء، قصدي ده من هيفاء. تمام. بصوا نورتي المدينة يا هبة وام ايمن وصباح، اختكم هيفاء. تسلمي يا رب. هشيل الكارت ده الذكرى. والعلبة دي بس انا مفتحتش حاجة، قلت افتحهم معاكم. العلبة دي فيها بيتي فور. فتح منين؟ استنى افتحها اهي. بصوا بسم الله ما شاء الله، بيتي فور بالفستق ما شاء الله، اللهم بارك. والله ما عارفه اعمل ايه مع متابعيني حبايبي، ربنا يخليكم ليا يا رب. انا من ساعه ما جيت وكل واحد عايز يخدمني وكل واحد عايز يقف جنبي ويساعدني. عايزه اقول لكم والله انا حلمت فاكرين لما كنت حلمت قبل كده ان انا جيت السعوديه وان ناس كتير من السعوديين وقفوا جنبي، قال يعني انا تهت وضعت في البلد. فساعتها عملت لايف وقلت يا جماعه الحقوني انا مش عارفه اروح وكده، ولقيت ناس كتير ساعدتني وده كان حلم. وانا فاكره ان انا حكيت الحلم ده في لايف، فقالوا لي ان انت هتروحي السعوديه وان في ناس هتخدمك وتقف معاكي وهترحب بيكي وكده. فسبحان الله بصوا الحلم اتحقق تقريبا بعد سنه، بعد ما حلمته بسنه يعني. بصوا بصي خالتي جايبالك الحاجات اللي انت اصلا بتحبيها. يسعدها يا رب ويفرح قلبها ما شاء الله. بس دي ايه، موالح على ما اعتقد؟ ما اعرفش، دي موالح باين. ده مش عارفه ايه ده. بصي دي ده حاجه فيها محشية عجوه شوكولاتة. او مش عارفه عجوه ولا شوكولاته. استنى بسم الله. بصي الجمال ده. بصي الله بالفستق. بيتي فور بالفستق بحب اول حاجه بس انا اكل بقى البيك ما شاء الله. لا مش هي اللي جايبه البيك حد تاني اللي جايبه. ده بيتي فور. ده ما اعرفش ايه ده. قريبه. لا شبه ال. بصي ده موالح، ده حلو قوي ده. بصي اهو بصوا يا جماعه ده شبه الغريبه. تصدقي غريبه. بصوا جميل قوي ما شاء الله، اللهم بارك. والله كلفتي نفسك كتير قوي. تعالى افتح لكم بقى دي تشوفوها. بصوا الهديه اهي، هفتحها معاكم. بصوا فتحتها يا جماعه. بصوا ساعه شيك جدا جدا في منتهى الشياكه والجمال، وباين عليها ان هي قيمه قوي ما شاء الله، اللهم بارك. تسلمي يا اسير. والله مش عارفه اقول لك ايه، والله تعبتي نفسك. كفايه اليوم الجميل اللي انتي طلعتينا فيه ورحنا صلينا في مسجد قباء. اسمه قباء يا خالتي صح؟ قباء. يعني احنا لو ما كنتيش انتي وديتينا ما كناش اصلا رحنا ولا صلينا ولا كنا عرفنا الجامع ده غير من اسير. ربنا يكرمك يا رب. بصوا الكارت. ليس لك من 40 شبيه لقد فرد بذوقك على العالمين. انتي الكارت بتاعك فيه نفس الكلام ولا كلام مختلف؟ ده في ضمان كمان. في ضمان يا ماما، ده كارت فيه ضمان. شوفي ما شاء الله. بصوا يا جماعه والله العظيم انا مش عارفه اقول لكم ايه. ربنا يخليكم ليا ويبارك لي فيكم يا رب، ما تحرمش منكم. بصوا شوفوا المعجنات صراحه جميله. اللي بالزعتر ده عجبني قوي، كلهم حلوين. والكحك بصوا مش زي بتاع مصر، ده صغنون. بتاع مصر ما شاء الله بتبقى الكحكايه كده، لا بعد كده نعمله صغير كده. بصوا جميل. انت يا دوبك تحطيها في البق كده على طول. تمام. وده معرفش الاحمر ده ايه. خالتي قلنا الاحمر ده ايه، زعفران تقريبا. ودي محشيه عجوه. بصوا احنا قسمنا الحاجه، كل واحده خدت كده شويه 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 من كل حاجه، وتاكلها بقى براحتها، تاخدها تسافر بيها براحتها. تمام. تعالى اوريكم كمان جالي ايه الساعه 12 بالليل. بصوا لقيت الباب الغرفه بيخبط وحد من الريسبشن تحت بيقول لي جايلك الحاجه دي. بصوا باجا، يا رب اكون بقول اسمه صح. تسعد ايه جوك، تسعد ايه، تسعد جوك اهي. اقري باجا. تسعد جواك. جواك
معلش مش عارفه اقرا. ربنا يسعدكم. تقريبا هما بيبيعوا تسالي بس الشركه دي. تعالوا بصوا بقى جايبين لي ايه او جايبه لي ايه، ربنا يكرمها يا رب. بصوا لب سوري، عندنا بنقول عليه لب سوري، ومكسرات 3 اكياس مكسرات، يعني ماما واحد وخالتي واحد وانا واحد. كاجو وفستق، ده بندق ده ولا ايه؟ بصوا ده مش عارفه ده بندق ولا ايه. ولب اسمر تمام. ودي بقى مكسرات بس دي متقشره، بصوا دي مقشره. فشكرا جدا والله، الله يكرمك. وعايزه اقول لكم والله ما كنت اعرف اسمها، هي جابت لي وجبه البيك اللي انتوا شفتوها، وجابت لي كمان التسالي دي، وهي بعتت لي رساله على الواتس وكلمتني، وطلعت هي من الرياض مش من المدينه. فشوفوا هي بعيده عني قد ايه، 12 ساعه تقريبا. وبعتالي الحاجات دي تقريبا هي طلبتها عن طريق التليفون تقريبا، ودفعت عن طريق التليفون وعطتهم عنوان الفندق والاسم وكده، لان انا قايله في الفيديو اللي فات في اول تعليق كده اسم الفندق، وحتى رقم تليفوني عشان لو حد عايز يتواصل معايا، عشان انا مش عايزه حد يزعل مني ويقول يعني هبه جت ومشيت من غير ما تعرفنا، كنا عايزين نسلم عليها وكده، لان انا ليا حبايب كتير في السعوديه. بس فما شاء الله انتوا عاملين معايا الواجب وزياده، يعني مش عارفه اعمل معاكم ايه والله. يعني بفضل ربنا وهبه كمان عاملين معانا احنا كمان. والله مش عارفه اودي جمايلكم دي فين، والله العظيم كتير قوي اللي بتعملوه معايا ده. انا كفايه بس ان انا عرفت اتواصل معاكم واكلمكم واسمع صوتكم. بس ربنا يخليكم ليا ولا يحرمني منكم ابدا. بس مش عارفه اقول ايه تاني والله. انا قولي. والله من ساعه لما جينا هنا الناس كلها بسم الله ما شاء الله عليها، يعني اهل كرم جدا جدا، يعني احنا ما توقعناش الكرم الكبير دوت، ولا ما بيعرفوا في الاصول، ولا المتابعين الحلوين اللي ربنا كرمنا بيهم ان هم ربنا يفاجئونا يكرمك. ويجوا لنا ويسلموا علينا. تقدير العائلي اللي هم عملوه معانا ده، تحس ربنا ان يجعله هم في اهلك، يعني هم اهلك وبيسلموا عليك كانهم يعرفوكي من زمان او انت تعرفيهم من زمان. فدي احلى حاجه والله، من ساعه لما جينا شفناها هنا. ربنا والله زي ما شفتوا احنا جايين من مصر جايبين معانا اكل قد ايه، ولا ما كلنا منه ما كلناش منه حاجه بسبب ان كل يوم يجي لنا عشاء وغدا وفطار ومكسرات وحلويات، والله العظيم من ساعه ما جينا. فربنا يخليكوا يا رب لينا وما نحرمش منكم ابدا، وجزاك الله خيرا. واتمنى كل من شفته وكلمني ووقف معايا ينزل مصر واشيلكوا فوق دماغي وعلى راسي من فوق والله، وتنوروني بيتي ان شاء الله. بصوا يا جماعه الساعه شيك قوي وجميله جدا، اللهم بارك، حلوه قوي. بصوا كمان الورقه دي ضمان، لقيت من ورا كده مكتوب بصوا سياسه الضمان، ضمان 3 سنين. مش عارفه دي ماركه معروفه او شركه معروفه ولا ايه، بصراحه مش عارفه، بس في منتهى الشياكه والجمال. بصوا هي قالت على فكره انها ماركه مشهوره ما شاء الله، شيك قوي قوي قوي. تسلمي يا اسير، ربنا يكرمك ولا يحرمني منك يا رب، والله كلك ذوق. واتمنى والله تنوريني مصر واشيلك على راسي من فوق وارد حتى لو جزء بسيط من اللي عملتيه معايا النهارده. ربنا يكرمك يا رب ويجازيكي خير ويفرح قلبك.